المزمور 16. اللهم احفظني فإني بك اعتصمت. قلت للرب: أنت سيدي ولا خير لي سواك، ولا خير لي في الآلهة الذين في هذه الأرض، أولئك يتسلطون على جميع الذين يحبونهم، كثرت أصنامهم والناس وراءهم يتهافتون، أما أنا فدما لها لا أسكب، وبشفتي أسماءها لا أذكر. الرب كأسي وحصة ميراثي، أنت الضامن لنصيبي، حبال التقسيم وقعت لي في نعيم، وهو لي ميراث جليل. أبارك الرب الذي نصح لي، حتى في الليالي تنذرني كليتاي. جعلت الرب كل حين أمامي، إنه عن يميني فلن أتزعزع. لذلك فرح قلبي وابتهجت نفسي، حتى جسدي استقر في أمان، لأنك لن تترك في مثوى الأموات نفسي، ولن تدع صفيك يرى الهوى. ستبين لي سبيل الحياة، أمام وجهك فرح تام، وعن يمينك نعيم على الدوام.